sait dans ma vie de tous les jours, hormis dans la musique, qu'elle vit pas la même vie que moi. Ça sent l'automne. Today's look درت جين هكا غري بون مديوهاش على البانطوفه هكا غري من عند هذا ستراديفاريوس جو لادور عزيز عليا كنبرقع ماما ما عزيزش على نبرقع انا كيعجبني لبست معاه هاد التيشيرت هذا تا من ستراديفاريوس اي بور كاسي ان بو لو لوك ستريت درت هاد لو جولي بلازر باسكو انا دي رونديفو بروغرام شولهم عندي رونديفو عند الكونسولا باش ندير شي شويه سيريوز دونك كونسولا فرنسا عندنا رونديفو بعد ندير رونديفو مع الطبيبه اي غادي نزيد غير دي باسكيت مي دابا افون دو بارتير بدا نقولوا لي كيفاش يكون لو لوك سامبل بازيك هذا هو لو لوك ديال كل نهار ديالي الا بغيتو قولوا لي في لي كومونتير الا بغيتوني ندير لكم لو ميك اب كيفاش كنديرلو داكشي مي ان توكا حاولت نبارطاج معكم شي شويه لا كوافور زعما شي حاجه اللي سهله وبسيطه ايوا صافي هادشي اللي كاين دابا افون ما مهدي يجي ليا باش نمشيو للكونسولا بروميير رونديفو خاصني نمشي نصور اون فيديو اللي هو لو اول اللي غتكونوا ديجا شفتوا اللي هو لو اول ديال تركيا. ها هي دي دايره هنا واحد القفه فيها كاع داكشي اللي غادي نوريكم في لا فيديو تقريبا دوكو غنمشيو نصوروها رابيدمون. Alors on a pris des trucs healthy, on a pris des salades باش ما نعيقوش عاوتاني في الماكله ديال الزنقه. الوغ هادي شيفر ديالي وهادي تاع لي بات ديال مسيو مهدي. Les amis, je suis toujours au cabinet, parce qu'il y a des patients à côté. Mais en tout cas, voilà ce que je fais. Pressothérapie. Je vous en parlerai après. دخلت للدار خدت بالكم اختكم لبست البيجامات كبطات الكاين البرد ان توكا دخلت للدار مشيت لمون رونديفو شي لاكيلي مشيت مي رونديفو بروفيسيونيل قضيت كاع داكشي اللي عندي الحمد لله جي بو بيان افونسي في لا تو دو ليست ديالي اللي درت هاد الصباح راكم شفتوها تقريبا درت كلشي كان لي واحد المونتاج افير باسكو غنحط فيديو دومان بور موا
تكونوا ديجا شفتوها سي لا فيديو اول اللي صورت قبيله فاش شفتوني كنصورها. دونك دخلنا دابا مشيت قبيله عند لا نوتريسيونيست فوز الي با كومبروندر عند من مشيت مشيت عند نوتريسيون كينيزيثيرابيوت اللي هي دكتور ايمن بن جلون كاينه هنايا ا مراكش. سي با اون بوب اوكي. فانا غنبدل هاد الجهه هادي ما عجبتنيش فوالا بيتر. الوغ كيما قلت لكم مشيت لعند دكتور ايمن بن جلون باسكو الناس اللي متابعيني في انستغرام راهم شافوا وراني قلتها دايوغ جي ديسيدي انني نتحكم في حياتي واحد شي شويه وناخذها اون مان. جي دو بروندر ما في اون مان اي دو نزير راسي واحد شي شويه بور بحال قلتو ايطابليغ لا سي ان بو j'ai envie d'établir واحد لو سيستيم دو واحد. بغيت ننظم حياتي وبغيت ننظم طريقه العيش ديالي، بغيت ننظم ماكلتي، بغيت ننظم النعاس والفياق ديالي، بغيت ننظم السبور ديالي، بغيت ننظم حتى الاستعمال اليومي ديالي في لا كونسوماسيون. فيت جو سو ان تران دو مو ريميتر اون كونط في بزاف ديال الحوايج. راه قلت لكم انا دابا جو سو دون اون فاز دايوغ ميم بور مي شوفو مثلا غتشوفوا رجعت للناتوريل، حيت لي زيكستنسيون، جي اريتي لي كولوراسيون شيميك، جي اريتي لي برودوي شيميك. مره كنغش وكندير دي كولوراسيون دي سوان شيميك ان انستيتو اي تو. دابا جي توتالمون اريتي اعطيها بلي سوان. الوغ بور لي سوان اللي كنستعمل راني كنبارطاجيهم معكم سور انستغرام. كنستعمل اوسي لي برودوي نورا كوزميتيكس كي نو سون با انكور ديسپونيبل مي ان شاء الله صافي بيانتو دعيو معانا. مي ان توكا كنستعمل دي زويل، كنستعمل دي بودر، كنستعمل مي برودوي، كنستعمل دي كومبوزيسيون كلين اي جي اريتي لي كولوراسيون شيميك. صافي سي تيرميني باسكو لي كولوراسيون لي ديكولوراسيون ملي كانوا كيخرجوا لي على شعري اي دوكو فيت هادشي كامل داخل في واحد لا ريميز اون كيسيون غير بيني بين راسي وغير انا مع راسي. اون فيت بغيت ننظم حياتي وبغيت نرجع لواحد سيغتين باز اي باش نقدر ننظم حياتي سورتو في لو سبور لاليمونطاسيون لا نوتريسيون النعاس وداكشي. جي بوزوان دان كوتش اي داكشي علاش انا جي ديسيدي دو فيغ ابيل ا دكتور ايمن بن جلون اللي غادي نتبع معاها توت اون سيري ديتاب بور اتاندر داك لو ريزولتا. ان فيت نشوف بلي قدرت نتعلم انني يكون عندي ان بون تران دو في. ماما ديما كتقولها لي، كتقول لي بنتي راه اسكو فريمون تشوفوا ماما لي سبورتيف elle mange très bien elle est comme ça fine تبارك الله كتنعس بكري وتفيق بكري. elle a واحد un rythme de vie très sain et c'est ce que j'ai envie de faire aussi. و je sais que je vais pas pouvoir le faire toute seule لحقاش j'ai essayé pendant شحال واحد الوقيته كنت ميم j'avais réussi à garder داك le rythme ديال miracle morning الا كنتو عاقلين شديتو pendant plusieurs mois mais دابا j'ai du mal à le reprendre. et داكشي علاش j'ai fait appel à Dr Ayman Ben Jelloun qui m'a fait tout un bilan واللي غادي تتبع معايا كما قلت لكم بليزيور ايتاب. غتقاد معايا ما كنتي واخا انا راه جيتيم كما كنتي كان ديجا مقاده مي حتى هي elle m'a donné des astuces, elle m'a donné شي حويجات هكا زوينين ابليكي او كوتيديان باش تسهل عليا لا طاش اوسي بوغ اتاندر انا لوبجيكتيف كو جو فو. كما عارفين انا جي في ليبوسيسيون باسكو شحال هادي كنت كنعاني من لو سوربوا سورتو نيفو دو فونتر دو دو. الحمد لله جي يو اكزاكتومون لو ريزولتا كو جو فولي ولكن باقي مثلا شي شويه هنايا باقي شي شويه لي كويس لي مولي tout ça. donc on a envie de tout affiner et vraiment je fais ça pour الصحه et surtout pour un autre واحد السبب جد شخصي اللي نقدر نبارطاج معكم dans le futur ان شاء الله. mais bon دابا je suis pas encore prête à vous en parler mais en tout cas فاش غادي نوصلوا له غادي نقول لكم علاش. مي بغيت نتهلا في صحتي وهادشي اللي كاين. داكشي علاش جي في ابيل ا ايل. سي اون فام تري سامبا. سي با اون بوب عاوتاني كنقولها لكم ونعاودها مي ان توكا عطاتني ان منو ها هذا. je vais commencer à appliquer à partir de demain ان شاء الله. فريمون منو عرفتو تقريبا داكشي اللي انا كندير او كوتيديان. مثلا غدا عندي سالاد اي ساردين في الفران. سي اكزاكتومون الغدا اللي كندير لا سيمين ديرنيير في نفس النهار. سي تقريبا اكزاكتومون سكو جو مانجي او كوتيديان. دونك سي توب. سي با ان ريجيم سي بلوس اون مانيير دو ساليمونتي. دونك هادشي اللي كاين. دابا غادي نجمع شي شويه عندي توتالور مونتاج افير. غنطلق لي مارسيي في التلفازه باش يونسوني وغنصايب عشيه. اليوم غنصايب عشيه رابيد. بون سي 5 مينوت كو جو بارل. غادي نحبس هنايا يلا. Et
Et du coup les amis on se retrouve في الكوزينه وغادي نبارطاجي معكم لا ريسيت اللي كندير في العشاء. الوغ دابا راه برد الحال سي لا سيزون اوفيسيال ديال لي سوب. قولوا لي في لي كومونتير واش حتى نتوما بوندون ليفير سي تقريبا شاك ديني كديروا دي سوب. انا كنحماق على لي سوب سورتو لي فولوتي ديال لي ليغوم باسكو طريقه زوينه باش الواحد ياكل لي ليغوم. مثلا انا القرحه ما عنديش معاها ولكن اون فولوتي جادور سا. اي دايوغ سي لا ريسيت اللي غادي نبارطاجي لكم اليوم. Une soupe à la courgette, aux poireaux et aux épinards. Alors les amis, القياس اللي غنعطيكم قياس جوست الناس. الا كنتو باغيين لا سوب بور بلوس دو بيرسون نتوما ادابتيو لي كونتيتي على حسب داكشي اللي نتوما بغيتو. دونك بور جوج الناس انا استعملت 4 ديال القرعات صغار. تقدروا تزيدوا شي شويه الا بغيتو مي 4 حنايا الصراحه يكفاونا. زدت معاهم 3 ديال البروات ولكن البروات كانوا غير صغيورين. دونك كما كتشوفونا عزيز ديال لو بوارو بزاف في لي كيش وفي لي سوب كنحماق على المذاق ديالو. دونك فوالا كما شفتوا قطعت طريفات القرعه قطعت طريفات اوسي البرو وجوست ابري غادي نزيد لي زيبيناغ. الوغ لي زيبيناغ نتوما عينكم وميزانكم. الا عزيز عليكم لي زيبيناغ بحالي ديروا واحد 2 ولا 3 ديال الكمشات سينون ديروا على حساب الذوق ديالكم. مي لي زيبيناغ سكي بيان سي كو غيزيدوا واحد الاماونت ولا واحد كي نقولوها الوغ واحد لا كونتيتي ديال البروتيين في لا سوب ديالكم اي سافا روندر هاد لو repas متكامل. سكي bien aussi c'est que c'est un repas à faible indice glycémique. ما غاديش يغلطكم نهائيا. انا ما كنزيد فيه ني كريم فريش ني حليب ني ريان دو تو. كنطحنو مزيان وصافي. مي سينو تقدروا نتوما بيان سور سي vous êtes un peu plus gourmand تزيدوا فيه شويه حليبه شويه الكريم فريش شويه زبيده سي vous voulez اي دو فروماج من الفوق ولا دو فروماج ميم هكا يطحنوه كيجي غزال مثلا كيريم طحون وداكشي. حنا راكم عارفين دابا اوني في لا فيرسيون هيلثي ولكن vous pouvez adapter la recette كيما بغيتو. جوست ابري انايا كنزيد شويه ديال الزويته بلديه. زيت البلديه سي تري هيلثي دونك نيزيتي با تزيدوا منها اون بيتيت كانتيتي. وكنزيد مليحه بزير وشويه ديال سكينجبير وهاد الشيء اللي كاين. لا سوب تري فاسيل ا رياليزي والله الا كتجي لذيذه على حسابي. هكا كنكون ساليت هاد الفلوغ هذا. جيسبر يكون عجبكم. حاولت نصورو بطريقه جديده يكون تشيل يكون فريمون تري ريلاكس بور ان سامدي. جيسبر يكون عجبكم تكونوا دوزتو وقيته زوينه معايا. انا جو دي تري فيت بور اون نوفيل فيديو. كنبوسكم بزاف وتهلاو في راسكم. مي سورتو بون ويكاند.